روعت صفارات الإنذار منذ قليل في مدينة عسقلان ومستوطنة كوسوفيم وأشكول وتجمع كرم أبو سالم جنوب إسرائيل، بعد أن تصدت منظومة القبة الحديدية التي نشرها الجيش الإسرائيلي في وقت سابق لرشقة من الصواريخ التي أطلقت من قطاع غزة. وجاءت هذه الخطوة في أعقاب مقتل ناشطين من الجهاد الإسلامي على الحدود بنيران الجيش الإسرائيلي بعد محاولتهم وضع عبوة ناسفة على الحدود بين إسرائيل وغزة بحسب بيان الجيش الإسرائيلي.